شخصيات حيدر، عندنا احنا 15 محافظة مع الاقليم، وانت فاتح ملف اقليم كردستان، هذا ما اريد ذكره بهذا الجانب. 15 محافظة، اكثر محافظتين وفي اكثر فترة حرجه انت انتقدت، او اكثر فترة كانوا العراقيين منتشين يشوفون انه محافظ كربلاء ومحافظ البصرة. هذا جانب. لا، وفترة كاس الخليج انت تتذكر، يعني العراقيين يريدوا يطلعون البصرة كذا. واحنا ندعم. اجى حيدر ضرب بهذا، يعني انت بمبدا خالف تعرف، لو اكو فعلا حقائق. لا، حظي والله العظيم حظي. زين، انت ليش اختاريت هذا التوقيت؟ انا اعرف انت ذكي بهذا الموضوع. شنو التوقيت؟ هاي الناس اللي كانت تطبل. القضية هي ما كانت قضية على البطولة. زين، هي هو هذا الجانب السلبي. قضية اكو سياج. زين. اثاره احد النواب السابقين. زين. وهو للعلم النائب انحكم. انت طلعت من عدل. وانا طلعت من عدل، ما لي علاقة، هو اللي يسولف. صحيح، وانت ذكرت اسمه. وذكرت اسمه. صحيح. فتحدثت عن سياج هيك قيمته وكذا كذا، صح غلط. زين، ليش انت اختاريته بهذا الوقت؟ هم سووه على بطوله. يعني انا ما اتحدث ارتبط اسم هذا السياج، ما تحدثت عن مشروع مجاري لو مستوصف صحي في بطوله. زين. هم مسوين سياج ترحيبي اعلاني ببطولة كاس الخليج. صحيح. خافين به المدن العشوائية اللي موجودة خلفه. بس صح. لا اكثر ولا اقل. انثار هذا الملف، بدت مشاكل البصرة. بدت مشاكل البصرة. فهمنا شنو ملف البصرة؟ ليش البصرة بالتحديد؟ ليش السيد اسعد العيداني يعني بهذا التحديد؟ زوجته ذكرتها اكثر من فيديو. هسه والله العظيم احكيها وانا بكامل قواي العقلية وبدون استهزاء ولا تاثير ابد والله. زين. الرجل احبه صدق والله. والله يعني انا مرات على بالي انه انت، لا والله، والله العظيم انت والله ما انا كنت ولا اشاقه انه محافظ البصرة اسعد العيداني احبه. شخصية من الحب ما قتل. اي والله، لا شخصية محترمه. اي كاريزما. طبعا انا ملتقي به. صحيح. اكو لقاء يعني مسويه وياه لقناه العهد. زين. رجل محترم. زين. بشكل محترم. زين. لكن ما اعرف منو وشوش بذانه، قال ارفع دعوه. قال ارفع دعوه عليه على حيدر. فاشتكى. زين. بقضيه يعني واضحة. اكيد هو عنده فريق قانوني. ما اعرف، قال لك انسحوا له، انجرجره للبصره وكذا وهاي. فبالفعل صدر عليه امر قبض. صحيح، اتذكره. وتحولت مذكره القبض الى مذكره استقدام. صحيح. ورحت تكفلت ب 50 مليون. شنو؟ توقفت بالسجن 9 ساعات. 9 ساعات. يعني كان الهدف كسر عزيمتك. ايه، مو قضية انه والله هذا تجاوز علينا واحنا لازم من خوفه. ايه، نكسر عزيمته. ايه؟ طلب الرجل في وقتها وصلتني هسه، هو طلب غيره، ناس توسطت هم حتى اكون دقيق. ما متاكد منه. انه اعتذر حتى يتنازل. حيدر يعتذر من السيد اسعد. لو غلطان اعتذر، ما عندي مشكلة. زين، هي المشكلة مو شخصية. هي مو شخصية. زين، على شنو اعتذر؟ وقلت له انا طارح موضوع عام واللي متحدث فيه هذا النائب، عندكم شيء روح اشتكوا على النائب. زين. فالرجل يعني قضية البصرة اذتني. زين، هالبصره هواي هاجموك. هاجموا، انا معذورين، الناس معذوره، انا عادي ما عندي مشكلة، الناس تهاجم كذا. واكو بيهم اجوا لهنا يعني للمثنى يصوروا. لكن ابن محافظة، شوف انا يتجاوز من غير محافظة عادي. بس ابن محافظتك يتجاوز عليك خط احمر. يعني الناس بجوز هي تعتبرها مو تجاوز، انما انتقاد. انا انتقد حيدر. انت تطلع من عندي هسه تحكي عليه. زين. الناس تثق لو ما تثق. اكيد تثق، يعني كواليس وتعرف كواليس. فانا ابن محافظتي اللي يتجاوز عليه ما راح. زين، ليش تعتبره تجاوز؟ انما انتقاد هو. مو انتقاد شنو؟ شنو انت ليش عارف هاي الملفات ورايح لغير محافظة؟ مثلا هذا انتقاد. صحيح. بس ما يقول لي ها تريد مالاتك؟ يعني باعتبار ابتزاز. هذا لا، تخوين، جاي يخونك. فتلجأ الى القانون.